تعرفون ليش ممنوع نعطي أدوية القحة للأطفال تحت ال6 سنوات؟ لأنها بصراحة مو آمنة. أغلب أدوية القحة تحتوي على مواد ممكن تسبب أعراض جانبية خطيرة للأطفال، مثل النعاس الشديد، مشاكل بالتنفس، حتى ممكن يسبب تسمم إذا نخلت بجرعة غلط. والأبحاث أثبتت إنه هاي الأدوية ما تفيدهم أصلاً. فشنو الحل؟ نشرب الطفل مي دافي، نستعمل جهاز البخار، وننظف الأنف بمحلول ملحي. وإذا استمر السعال أكيد لازم نستشير الطبيب. الاستشارة والمعلومة الصح ويا الدكتورة فرح.